السلام عليكم خوتنا كبابشيه 58 ولاية، comme toujours عماد الدين وقلب الحبة كحل بابا العزيز، كحل كحل كبش خويا كبش، بسم الله ما شاء الله، قصدونا فيها الرجالة. خويا يعقوب بالبركة عليك، الله يبارك فيك. واخوك اسمه وخويا رياض بالبركة عليهم، كبش بسم الله ما شاء الله، وبالبركه على الساس كاع، وبالبركه على الناس الصواشات كاع، من ال bâtiment الاولى حتى ال bâtiment الاخرى، والاسطوره كنت عارفوا شكونو. النية. مع النية. مع النية، قال لك المربط تاع النية. الموفي النية حنايا خويا. بالبركة عليهم وربي يصلح لهم فيه. كحل بابا العزيز الراس كحل، هاي الهضرة خويا قول لهم ايش حاجة. تفهم من الفيلم يا خويا عماد؟ فضلتنا على العباد كيما نقولوا، عطيت لنا هشام، ربي يصلح لنا فيها برك يا خو. ان شاء الله ان شاء الله اخو. هاي السلعة بابا العزيز كحل الراس كحل. بس نسينا مبينين. بابا بابا قرب وري لهم، قرب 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 وري لهم فتحيت، وري لهم الكبش كيش خادم، وري لهم. لهم غير شوية يا خو. قال لك غير شوية غير شوية. لهم مش بزاف. بالبركة على خوتي العزاز، toujours عماد الدين وغير قلب الحبة، ومرحبا بكم. كاين جديد كاين جديد. بيساس بيساس وبيساس العزيز. bien sûr. والله. هاي خويا العزيز، هاي بارك ما شاء الله وسلام، ومرحبا بكم. كاين جديد كاين وسلام.